السلام عليكم متتبعين ديال قناة منصف للأثمنة، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ ça va؟ ديما كنقبوا لكم على الوجه بطبيعة الحال، وديما كنجيبوا لكم الجديد، وخصوصا في ال tendance ديال 6 متر و20. ولكن اليوم فيديو مغاير بالنسبة للناس اللي بغات تشري ب55 و60 و65 و70 و75 و80 و90 درهم. وخلاصة القول، يعني قل من 100 درهم، ابتداء من 55 درهم وانت غادي طالع حتى 95 درهم، حتى 98 درهم بالنسبة لي 60 على 60 ديال البلاد pâte rouge rectifiée. كيف كتشوفوا، كاينين بزاف ديال les modèles، يعني بزاف ديال الانواع، بزاف، يعني متحجرات في الارض، في الحيط، في 30 90، عبارات مختلفة، 20 60، 25 50، كاع العبار. اي عبار بغيتي غتلقاه هنايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وبالنسبة للعنوان ديال هذا المحل هذا، كاين في القدس، الجامع ديال القدس ديال البرنوسي، كتجي tout droit وتهبط على يدك اليسار، المحل الاول، المحل الثاني. بالنسبة لهاد الناس تعاملهم مزيان بطبيعة الحال، سولوا على عثمان، راه كينصحكم وكيوريكم يعني les modèles، يعني شركات ديال فاسيماك وديال اسبانيو وديال ميلتي، وبطبيعة الحال كيوريكم دو جودة. وبالنسبة le stock ديالهم، ها هو كاين حداهم هنا كيف كتشوفوا في هاد les panneaux، يعني داكشي راه منظم ما شاء الله، داكشي ديال الحيط. بالنسبة للناس اللي عز عليهم الرخامي، الناس اللي عز عليهم فريزات، الناس اللي عزيز عليهم مغلوق، الناس اللي عزيز عليهم داما، كلشي غيلقاو هنا. وبطبيعة الحال اي زليجه لا شفتوها غتلقاو فيها ارض وحيط. بالنسبة للناس اللي باقيين ما اشتركوش بالقناه، اشتركوا بالقناه، اللي باقي ما دعمنا يدعمنا، اللي عنده اي سؤال يخلي لنا commentaire وحنا بطبيعة الحال غنجاوبوه، واللي بغى النمرة ديال السيد نقدروا نخليوها لكم في les commentaires. نتوما ما عليكم الا تسولونا وحنا غنجاوبكم بطبيعة الحال. كان معكم اخوكم منصف، عانكم الله. بالنسبة للناس اللي بغات خبره على الزليج او شي حاجة بحال هكا، يدوزوا القناة ديالنا الاخرى بطبيعة الحال، سميتها ادارة المعرفة منصف، ادارة المعرفة بالعربية منصف، MONSSIF. أعانكم الله. المقر ديالنا راه في كازا، وخدماتنا ممتدة تقريبا لجميع المدن.